أنا أقول لكم أول شيء المكان هذا اسمه رصيف عم أحمد. حلو، السرايا رصيف عم أحمد. أكلهم نار، fresh، يهبل، كباب دياي اللي تبونه، fresh fresh يهبل. وهو مستهدف طبقة معينة من الناس، عرفتوا الضباط اللي ماسكين مناصب معينة، مثلا المستشارين، مستشار أحمد الشريف مثلا. ف يعني عرفتوا الناس اللي يحبون القعدة البسيطة، الرواقة الهادية، اللي يحبون يشيشون، ياكلون أكل fresh. هني بسيطة القعدة، القعدة بسيطة تينن. okay، عرفتوا الأبسط من بسيطة، والجو يخرفن. وبالليل كل ماله الجو شنو يصير؟ أبرد وأبرد وأبرد. بس هذا هو رصيف عم أحمد. يعافيكم ويخليكم ويحفظكم حقي أنا. بسم الله. عملنا يا معلم. أنا بمصر الجو حر، أنا أقول لك أنت احتمال تكونين بالقاهرة، احتمال يعني تبارك الرحمن مصر شنو؟ مصر فيها القاهرة، فيها تجمع، فيها اسكندرية، فيها مليون محافظة. حلو، أنا الحين بالتجمع. بالتجمع كم درجة الحرارة؟ 27. براد براد، والهواء اللي يرد الروح، اللي يخليك عرفتي اذا انت مسافرة رفيجاتك تقول فطوم سارون امشي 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 خلينا نتمشى. الجو يهبل يهبل، وحتى لو في قعدات داخلية راح تقول حق رفيجاتك خليني قاعد برا من كثر ما الجو يخرفن. والله على هالاجواء يبيله شنو؟ ساليزون bakery fresh، والريحه تخرفن تخرفن. شوفوا شوفوا كل شيء عندهم. طبعا هني بالتجمع الخامس بسما مول ساليزون. يعني عرفتوا اللي تيون تنفتح شهيتكم fresh، وريحته تهبل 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 تهبل. اساس برجع الفيلا بعد شوي، فقلت شنو اخذ لي كم شغله، وهذه خذيتها علشان شنو اسيح فوقها العسل كذي، امزج امزج بالفيلا مع اغاني وكذي. هني موجود، شوف ساليزوم. وردينا الفيلا. الحين اروح داخل احط music، احط الاكل، اقعد اجاوب على اسئلتكم. احب فيكم وخدش. ويا هلا، خذينا من ساليزون. تكفى شوفوا شلون ترفة ترفة ترفة، fresh وخانين. انت عمري، الله عليك يا عظيمة. بسم الله. منقولة. خيتي شلون الجو؟ أنا الخميس راح أكون بالقاهرة، بس شلون الجو، حر ولا بارد؟ شوف بالقاهرة الجو نوعا ما حر، لكن بالتجمع الخامس اللي أنا فيه البراد، عرفته النسيم العليل اللي يطق فيكم، هذا يهبل. إذا بتحول حق محافظة ثانية، اسكندرية مثلا، برد، مو برد، برد. الحين أكيد راح يعني فهمت شنو قصدي، لأنه هو بعز الحر اسكندرية برد، بس الحين بالبرد اسكندرية برد. أما القاهرة معناها من عشاق النيل، يعني القاهرة راح تكون جميلة بس الجو حار. I'm not gonna lie، ما راح أكذب عليك. وحياك الله. أنا عاشقة عاشقة لمصر وتاريخ مصر وجيل أبيض وأسود الكلاسيك مال مصر. يعني شنو جيل أبيض وأسود شيوخة؟ يعني جيل سعاد حسني، فريد شوقي، هند رستم، رشدي أباظة، لبنى عبد العزيز، أحمد مظهر، شادية، سامية جمال. أنا عاشقة عاشقة لجو مصر، وخصوصا للجو الكلاسيكي. الأشياء القديمة، فاتن حمامة، عمر الشريف، وحافظة حافظة فيلم فيلم ومشهد مشهد وسيناريو سيناريو، من كثر ما أنا عاشقة. هذا حب داخلي ما له شغل بشغلي. شغلي الحمد لله موجود، لكن أنا عاشقة لمصر، عاشقة لمصر. سارة الطالب إن احنا نمدد عرض البيوتين اللي 3 علب بسعر علبتين، يعني 19 دينار، يكفون 9 أشهر حق الرجال والنساء. أقوى فيتامين حق شنو؟ إنبات الشعر، وما يفتح الشهية ولا يطلع شعر بالجسم، يعني البنات اللي يستخدمونه مواعيد الليزر الطبيعية. حاضر من عيوني ثنتين، مددنا العرض. هذا رابط صيدليتي والرقم الواتساب يوصل حق كل دول الخليج. والمميز بصيدلية شيوخة أن العروض اللي بصيدلية شيوخة والخصومات اللي بصيدلية شيوخة والأسعار اللي بصيدلية شيوخة ما تلقونها عند الصيدليات الباجي إلا بصيدليتي أنا، لأن أنا حطت لكم أقل سعر وخصومات وعروض والمنتجات اللي انتوا تبونها وتحتاجونها. سليم بلس فوار خل التفاح شنو يسوي؟ يسد الشهية ويزيد قدرة الجسم على حرق الدهون، وديتوكس كامل للجسم، ويحتوي على مادة الإنيولين اللي تساعد في حل مشاكل المعدة والقولون. كل يوم مرة واحدة.